مرحبا وألف مرحبا برئيس دولة الإمارات العربية المتحدة سمو الشيخ محمد بن زايد آل نهيان. المغرب نور. شوفوا لي التصويره هنا، كتشوفوا محمدين، ملكنا الحبيب محمد السادس الله يطول في عمره، وسمو الشيخ محمد بن زايد آل نهيان الله يحفظه ويطول في عمره. اشنو بان لكم في التصويره؟ اول حاجة بجوج بيهم بالزي التقليدي، كل واحد متشبت بالهوية ديالو. محمد السادس بالجلابه المغربية الاصيلة، ومحمد بن زايد بالقندوره الاماراتية الاصيلة. وركزوا لي على تعابير الوجه، بجوج بيهم الحمد لله مرتاحين، الابتسامة على الوجه، الثقة كاينه، الاحترام كاين. هادو فاتوا العلاقات الرسمية التقليدية، هادو وصلوا لعلاقة اخويه، وصعيب على شي وحدين يفهموه. Anyway، الشيخ محمد بن زايد آل نهيان قال لك انا جيت لبلدي الثاني، واكيد راه بلده الثاني كما محمد السادس بلده الثاني الامارات. واصلا هذا اللقاء هذا راه عطى message صحيح، راه ماشي غير الجيران ولا الدول العربية، لا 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 لا، للعالم كامل. ايوا في البلاغ البارحة السيادي شنو كان مكتوب؟ انهم بجوج بهم غادي يناقشوا بزاف د المواضيع، واكيد بين القضايا داكشي اللي طاري دابا في الخليج مع الحمامة السوداء. Donc القضايا غتكون سياسية، استراتيجية، اقتصادية. نيجيريا، موروكو، انا سمعت الامارات كتمول المشروع، بصحتنا كاملين. Anyway، وبزاف المواضيع. المغرب والامارات كيجمعهم مستوى كبير ديال الثقة وديال التفاهم، متفاهمين في بزاف الحوايج، ماشي غير في مواضيع ديالنا زعما من المحيط الى الخليج، لا لا لا، في مواضيع دولية. عندهم نفس المخيخ، وراه بجوج بيهم قراو في مدرسه وحده، بجوج بيهم محمدين. أي محمد السادس كان كيشوف الشيخ زايد آل نهيان الله يرحمه كعم، ومحمد بن زايد آل نهيان كان كيشوف الحسن الثاني الله يرحمه كعم. ال message وصل، اللي ما فهمش يتكركب عليا. Anyway، peace.